Donc, bonjour tout le monde. Donc, toujours, on doit continuer sur la création des cartes visites. Donc, on va voir la carte visite qui est là. Une carte visite qui est recto verso. Vers la carte visite, on va voir, on doit traiter un ensemble des techniques qui a déjà. Donc, recto verso, c'est-à-dire مكتوب فيها من اللور ومن القدام ديال لا كارت فيزيت ديالنا ياك. دوك ها الاول ديالها بيان سور تيكون عندنا لو نو لو برينو لا فونكسيون نيميرو التليفون وممكن الايميل ممكن الفيسبوك. والريكتو فيرسون كتكون لو نو دو لا سوسيتي. دوك هنا ممكن دير شي حاجه اخرى، ممكن دير حتى لادغيس ولا دير واحد لو شيما اللي كتبين لورينتاسيون ديال هذيك لا سوسيتي، لو نو دو لا سوسيتي. ونديرو هنا غير اللوغو دو لا سوسيتي. نكتفيو غير بهاد جوج. كاين واحد المجموعه ديال لي تكنيك اللي ان شاء الله كون دوا تريتي ensemble. Donc هذا هو لو travail فينال ديالنا، غادي نشوفو كيفاش نوصلوا ليه. Alors قلنا donc toujours Illustrator pour la création d'un nouveau fichier nouveau. Donc bien sûr nouveau اللي كاين عندي هنايا. Alors هنايا غادي نسميوها لو نو ديال لو فيشي ديالنا كارت visite RV, c'est-à-dire recto verso. Le nombre de plans de travail, c'est sûr et certain. Je suis besoin ou bien j'ai besoin de deux plans de travail. Le plan de travail غندير فيه le recto، والاخر اللي غندير فيه verso. يعني واحد غندير فيه البلاصه في الورقه في الاول ديالها وفي اللور ديالها. دونك هذا هو لافونتاج ديال إليستراتور. وكاين عندنا هنايا ليسباسمون. شنو كنعنيو بهاد ليسباسمون؟ اللي كاين ما بين، لاحظوا معايا، ما كاين ما بين هاد الجوج، هذا ما بين سيتادير هاد الورقه الاولى وهاد اللور ديال هذيك الورقه اللي كاين عندي. الوغ كنا هضرنا قلنا انه في لا لارجور ديال لا كارت فيزيت 85 وفي لا هوتور 54 بيان سور وحده القياس ديال المليمتر. الوغ كاين عندنا سكون ابيل لو فون بيردو. لو فون بيردو غادي ناخذو فيها 5 وغادي نحاول نشرحها من بعد ان شاء الله. هاد لو فون بيردو ملي غادي نجيو لا كرياسيون ديال لا كارت فيزيت. الوغ هاد لي زوطرو بارامتر غادي نخليهم تيل كيليون ندير اوكي. الوغ فوالا كاين عندنا جوج ديال لي بلان دو ترافاي، لو بلان دو ترافاي ا لو بلان دو ترافاي بي. دوك بيان سور هاد الاولاني هو اللي غتبان عندي فيه الاول ديال الورقه ديالي، وهذا هو اللي فيه اللور ديال الورقه ديال لا كارت فيزيت ديالنا. الوغ هنا بيان سور هذا هو لو فون بيردو. لاحظوا معايا ما بين هذا المربع الاحمر والمربع الكحل، هذا هو سكون ابيل لو فون بيردو. لو فون بيردو ربما هضرت عليه شي مره وقلنا ان هذا لو فون بيردو راه علاش كيصلح ليا في لوغ دو لامبريسيون ديال الورقه ديالي، وفي الوقت اللي كنقطع هذيك الورقه ديالي. راه الا ما خليتش هذا لو فون بيردو غيتزاد لي واحد شويه الابيض، بالاخص الا كان عندي هنا شي لون اخر من غير الابيض كتولي ديك لا كارت فيزيت ديالي كاين فيها واحد ديفو اللي هو تزاد، حيت لا ماشين ديما كتخلي واحد 2 ولا 3 ديال المليمتر عاد باش كتقطع. يعني ما يمكنش تقطع من هنا من هذا الكحل هذا ديريكتوم، كتخلي واحد 2 هنايا. دوك هاد 2 مليمتر اللي خليتيهم دوك هنا غيكون عندك باين داك الديفو في لا كارت فيزيت. داكشي باش كنديرو داك لو فون بيردو. الوغ هنا بيان سور غادي ناخذ واحد بتي ريكتونغل اللي غادي نرسم، ولكن غير ردوا معايا البال الله يخليكم ملي كنرسم عاوتاني راه ماشي ترسم من هنايا غير من هاد الكحل. الا رسمتي على هاد الكحل سيتادير هذاك لو فون بيردو راك انت ما وليتيش خدمتي به اصلا. دوك كنبدا من البلاصه اللي كاين عندي فيها لو فون بيردو اللي هي الاحمر، من داك المربع اللي فيه الاحمر. دوك هذا ها هو خديته كامل هذاك المربع اللي كاين عندي. دوك نصايب الاول ومن بعد نصايب الثاني بيان سور. الوغ هنا لاحظوا معايا بالنسبه ديما غنعاود نرجع لهاد لا كارت فيزيت ديالي، غادي نحيدها. دوك لا كارت فيزيت ديالنا شنو كاين عندنا هنايا؟ الخضر، وكاين شكل واحد اخر اللي كاين عندي. الوغ هنايا دوك بيان سور كاين عندنا ديغرادي، واحد لا كولور اللي هي ديغرادي راني لونتو هنا. لوتي ديال ديغرادي كاين عندنا هنايا. دوك هذا هو لوتي ديال ديغرادي. دوبل كليك في هاد لوتي ديغرادي. الوغ كنكليكي هنا باش تابليكي على داك لوتي ديغرادي اللي كاين عندي. ها هو تابليكا، مي ماشي هو نفس اللون اللي كاين عندي انا هنا. كاين عندي الخضر والخضر الاخر اللي بين واحد اللي هو بارد والاخر اللي هو مغموق. الوغ هنا جي بوزوان دو سكون ابيل لا نيونس ولا دوك سميتهم ديال لي كولور باش يكونوا باينين عندي هنايا. دوك غادي نمشيو لفونيتر، غادي نشوفوا هنايا اوبسيون باردون ديال لي نيونس. دوك هنايا راه اي حاجه كنت بغيتها ولا ما كايناش عندي قلنا كنجيبوها من هاد. نشوفوا هاد لي كولور، ها هي كاين عندنا لي كولور، كاين عندنا فيها مجموعه ديال لي كولور. ناخذوا من هنا، من الاحسن ناخذ من هذه ديال لي نيونسي. دوك ناخذها وناخذ الاول هنا باش نديرو شنو كندير.
كنكليكي في هذا اللون الاول الاخضر اللي كاين عندي وكنجيبو كنحطو في هاد الاولانيه. ها هو ها الاولاني، هذا باقي عندي فيه الكحل. غادي ناخد هاد هاد الاخضر اللي فونسينا، ها هو، ونجيو. هاني خديت لا كولور ديالي دوك بلا ما نبقى نزيد على هاد لا كولور اللي كاين عندي انا شي حاجه واحده اخرى. الوغ بغيت هذا اللي كاين عندي هنايا نابليكي على هاد الاخرى اللي كاين عندنا فيها فيرسون. شنو غندير؟ دونك تو سامبلومون غادي ناخدو لوتي ديبلاسمون ولا لوتي سيليكسيون اللي كاين عندي هو هذا، وكنديرو الت في الكلافي ديالكم مكتوبه فيها ال تي. كنوريك على الت وكنكليكي ونجليسي باش نديبليكي بيان سور على لو دوزيام بلان دو طرافاي. غير كاينه اون بتيت رومارك بالنسبه لهاد لي بلان دو طرافاي، نحاول واحد نقلبو. لاحظوا معايا بالنسبه لهذا كاين عندنا داك اللي بارد واللي مغمق، عاد باش من بعدو الاخر نقلبو هذاك لو ديغرادي باش نعاود نجبد هذاك الديغرادي. دوبل كليك في الديغرادي اللي كاين عندي هنايا، وتلاحظوا كاين واحد لا تكنيك هنا حتى هي زوينه هنا، غير كان انفيرسي شفتيها. دوك هنا سهله كنعاود نكليكي فيها و جو دوا انفيرسي هذاك لوتي اللي كاين عندنا اوتي ديغرادي وكيتقلب. دوك هذا راك لاحظوا معايا هذا اللون هذا مفتوح ومن بعد هذا باش مغلوق، هذا العكس هذا مغلوق هذا باش مفتوح. فين وصلنا؟ في لاكارت فيزيت ديالنا ها هي. الو كاين عندنا نخلي هاد قبل بغيت واحد التشكيل هذا ناخذو من هنا ياك. الو هنا شنو غادي ندير قبل ما ندير الكتابه؟ نخليو الكتابه هي الاخرانيه. جو سوي بريسي بالوقت، خصني واحد العدد اللي ندير في لا فيديو، واحد 10 دقائق ما نقدرش نفوتهم. الوغ هنا غادي نرسم هنا، لاحظوا معايا باش ندير واحد لا تكنيك واحده اخرى ولتي ريكتونغل. هنا بغيت غير ندير واحد شويه الزواق هنا، كنكليكي ونجليسي هنا في هاد لوتي اللي كاين عندي. دوك هنايا رسمت واحد المربع، غير هاد المربع هذا شنو غادي ندير له؟ غادي نحاول نلونو بلون واحد اخر غير باش يكون مختلف على الاخرين. ها هو مثلا هاد اللون هذا اللي كاين عندي هنايا. نقدر نزيد في هاد المربع هذا شويه هنا، ندخل هنا ها هو. وفي قلب هاد المربع غادي ناخذ واحد اوتي اللي هو إليبس. ها هو إليبس، غندير الت وشيفت باش نبدا داك ليليبس ويبقى يمشي ليا بواحد الشكل اللي هو كنبقى ديما مرك على الت وشيفت، كنبقى غادي وكنزيد كنكبر في داك ليليبس اللي كاين عندي حتى كيبان ليا راه وصل من هنا ومن هنا. لاحظوا معايا بجوج بهم وصل فيهم للبلاصه اللي كاينه عندي ديال ليكستريميتي هنا وديال ليكستريميتي اللي كاين عندي في الاتجاه الاخر. نطلع غير واحد شويه للفوق، ربما هنا ما كاينش عندي هو هذا. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني هذا اللي كاين عندي فيه المربع بجوج بهم، وغادي نسيليكسيوني البلاصه الاخرى دوك هذا، ونسيليكسيوني حتى المربع اللي كاين عندي بجوج بهم هادو. الوغ هنا غادي ناخدو نمشيو عاوتاني واحد لا فينيتر اللي هي بات فاندر كنا خدمنا بها، وغادي ندير سوستراكسيون. دوك هادو بجوج بهم ندير ليهم لا. دوك هنا ما درتش لا سيليكسيون ديال هذا وديال هذا داكشي باش ما عطانيش. دوك ناخد هذا وناخد دوك هنا كنديرو شيفت باش نسيليكسيوني حتى الاخر اللي كاين عندي، وندير هنايا لا سوستراكسيون. هذا هو لوبجيكتيف اللي بغيت نوصل ليه هنايا. دوك من بعد غادي نعاودو نكملو ان شاء الله على هاد الفيديو باش نكملو ديالنا حيت وصلنا